السلام عليكم. من نهار بدا رمضان وانا صايم بخير، ما كاين حتى شي مشكل. اليوم انا كنقول لكم انني مقطوع، انا تقطعت مقطوع، قطعني واحد الفيديو فقت بيه الصباح. شي واحد كيقولوا لي سميتو بن كيران، قالوا بانه كان رئيس حكومه، وقالوا بان الشعب كان تاق فيه، وقالوا بانه خل الامانه، وقالوا بانه ساهم في بزاف ديال الامور اللي الشعب دابا ولا كيطالب بها من بعد ما تبيضق، من بعد ما داروا ليه الزليقه. فلهذا السي بن كيران، لكن تي كتقول بان الشعب راه مقاطع الحليب، كنقول لك بان الشعب اولا راه ما مقاطعش الحليب، مقاطع الماركه الاستعماريه الفرنسيه هي اللي مقاطع. ها وحده. جوج، الا كنتي كتكلم على الفلاحه، كنقول لك بان دوك الفلاحه ما جاوش شكاو عليك، بل الفلاحه راهم مضرورين قبل ما تكون هذه المقاطعه، مضرورين من طرف الشركه ومن طرف داك خلاص الزين ديالهم. ثلاثه، الا انت عندك شي قرابه مع داك بن كيران اللي كان قال على المغاربه بانهم خوانه وبانهم هو يعني خدام في ديك سونترال ممثل ولا الله اعلم، فخرج فاس وقولها لينا. الى هاد العداله والتنميه اللي كان تاق فيها الشعب ودابا راه تضرب المصداقيه ديالها راس بيديها وكطيح في راسها في الحفره بيديها، الى كانت هي ولات بغات تكون هي الممثل الرسمي ديال هاد السونترال، فهنا كنقولوا هذه هضره اخرى. وبغيت نسولك السي بن كيران، واش سونترال هي اللي صوتت عليك وطلعتك رئيس الحكومه؟ واش سونترال هي اللي هزاتك؟ واش سونترال هي اللي كانت كتنادي بغينا بن كيران؟ واش انت وليتي ممثل ديال هاد الشركه؟ ثم كلكم شكون خرجتوا عينيكم في الشعب؟ اش بغيتوا؟ اش بيننا وبينكم؟ بغيتي تقاطع مرحبا، ما بغيتيش تقاطع قول ما مقاطعش والناس تحترمك، ولكن باش تتهم الناس بان هذه راه داخله في اطار السياسه. زائد بان لك غير الحليب الناس غادي يتضروا في سونترال، ما بانش لك افريقيا الناس غيتضروا، ما بان لك الماء ديال سيدو معلي الناس غيتضروا، ما بانش لك هادشي انت كاع، ما بان لك غير سونترال. ثم كلكم نطوا على قبل السونترال، علاش؟ حيت شركه فرنسيه. وسير دخل سوق راسك، سير ديك الجلابه اللي انت مخشي فيها، سير خلينا نحترموك، سير بقى مخشي فيها وسير ذكر لك دير لك شركيعات وذكر الله وطلب الله يغفر لك على ما دوزتي من قبل. اما الشعب المغربي راه عارف شنو كيدير وعارف المصلحه ديالو، كينتظر يا ربي يا ربي يا ربي يبان شي واحد يقول بان الشعب تقهر، كذابين كذوب، قهرتوا هاد الشعب بالكذوب، الله ياخذ فيكم الحق، تقطعنا كاع الله ينعل اللي ما يحشم.